Flan caramel، flan حاجة simple، حاجة normale، عجبتني حلوة. فتيحه. Dessert flan caramel خرج مليح، خرج شباب بنين، وهذاك هو اللي نحبه. التحلية كانت مليحة، حاجة خفيفة حلوة هايلة، نقول لها يعطيك الصحة. يعطيك الصحة على العرض هذه، بارك الله فيك. مزيان. يعطيك الصحة يسرى، معاك اليوم بدلنا شوية، آخر من poulet roulé ولا salade macédoine وشربة فريك حريرة. ال poulet بالأناناس حير ضيافنا، ولكن كما قلنا البنة غلبت. بلا ما نساو الاستضافة والقعدة الشابة، sans oublier الابتسامة الوعرة. هكذا وقتها les notes. La première note كريم. العرضة تاع اليوم حاجة مليحة، وهذه هي العرضة كما نقولوا ماشي الأولى ماشي الأخرى إن شاء الله. نعطي لها 8.5. 8.5 من عند كريم. La deuxième note حياة. كانت عرضة مليحة، وعلى هذا نعطيها العلامة 9/10. إيه 9 نقاط. 9 نقاط من عند حياة. Et enfin فتيحة. عجبتني، يعطيها الصحة على العراضة، وإن شاء الله مازال خير قدام، وعلى هذا الشيء نعطيها العلامة 8. 8 نقاط من عند فتيحة.